بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن رحمة الله قريب من المحسنين. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر
وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد اللهم أحينا على الإسلام وأمتنا على الإيمان اللهم أحينا على الإسلام وأمتنا على الإيمان اللهم أحينا على الإسلام وأمتنا على الإيمان اللهم ارزقنا بزيارة نبيك عند الموت اللهم ارزقنا بزيارة نبيك قبل الموت اللهم ارزقنا بزيارة نبيك قبل الموت اللهم ارزقنا بزيارة نبيك عند الموت اللهم ارزقنا بزيارة نبيك عند الموت يا رسول الله انظر حالنا يا حبيب الله اسمع قالنا إنني في بحر غم مغرق خذ يدي ساهل لنا أسقالنا خذ يدي ساهل لنا أسقالنا خذ يدي من شر آفات الزمان خذ يدي من شر آفات الزمان الأمان يا شاه جيلا الأمان الأمان يا شاه جيلا الأمان يا رب رهانين زهر ما تيه شود راہ دیم بسوئے عرفان تيه شود يا رب رهانين زهر ما تيه شود راہ دیم بسوئے عرفان تيه شود صد گبر کی اذکر مسلمان کر دی یک گبر گرکنی مسلمان تيه شود یک گبر گرکنی مسلمان تيه شود اللهم انظر علينا بنظر رحمة اللهم انظر علينا إلينا بنظر رحمة اللهم انظر إلينا وعلينا نظر رحمة بحرمة سيد المرسلين آمين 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 صلى الله दीन की बात फैलाना जारिया है, सवाब की नीयत से वीडियो को शेयर जरूर कीजिए। जज़ाकल्लाह।